السلام عليكم خوتي، j'espère كاع راكم ملاح، واذا ماكمش ملاح اليوم راح نضحكوا على عباد vraiment ماهمش ملاح ونولوا ملاح. خويا العزيز، داك شايف هاد المقدمة اللي قعدت واحد نص ساعة وانا نخمم فيها، عفوية ولا غامله شوية شوية بزاف. نضمن لك باللي هاد المقدمة vraiment ماهيش اكثر حاجة غامله في هاد la vidéo. تما خوتي بلا ما نزيدو فيها، متنساش دير j'aime، abonner، تبارطاجي la vidéo، ما تنساش تصلي على النبي، وخلينا نبداو بالفيديو الاول. أنا البندورة الحمراء مزروعة بين الخضرة أنا. خاوتي، وين راهم les bâtards اللي يدورو في الليل؟ ماشي normalement الخدمة نتاعهم انه des vidéos كيما هاك ما يخرجوش يا ولا يعرفوا يجرو غير مور بنادم اللي يجي رايح يصلي في الفجر. déjà fuck الحياة، عاش بنادم كيما هذا عنده لحية وانا ما عنديش يا. I wish I knew، I wish I knew you wanted me. I wish I knew، I wish I knew you wanted me. What you ooh, oh, what you do. خويا العزيز، imaginez حياتك كاع وانت تخدم، تشري دار، تتزوج وتجيب طفل، قولوا فايت ال 15 سنة وانت قاعد توكل فيه، تلبسو، وموراه هو au lieu ما يحمد ربي يروح يحط des vidéos كيما هاك في التيك توك يا. خوتي، sérieusement دوك هذا وشنو يستنانا نقولولو؟ شنو زعما نشوفوه واعر ولا واو كيف تقدر ديرها؟ déjà عن بالك تلقاه في الصح والله ما يقدر يروش بموس يا، وهذا ماشي معناتها اللي يروش بموس راجل يا. déjà يا العزيز، نقولك حاجة، الراجل راجل، الموس تاعو يديه اتهلا اسمك. ان شاء الله كامل تجيبوا ال BEM. واسمك؟ ايمن. ايمن، شو سنة تقرا؟ سنة 5 ابتدائي. خاوتي، والله راه يحيروني هادو من يديروا les cours تاع BEM يا. بالك لازم غير تكون حمار باش تحط دراهم وتجي تقرا في وسط كاع هاد الغاشي على جال دروس ساهلين كيما تاع ال BEM. يا عباد الباك جايبينو بلا les cours يا، انت BEM BEM من الداخل دير على جالو les cours. BEM والله تحط راسك فيه واحد الشهر والله تجيب 13 12 normal. و déjà même كون ما جبتوش تقدر بال passage تطلع عامك تحت تقرا ادبية. ايمن يقرا سنة 5 ابتدائي. الحاجة المليحه انه في كل حصة وين يجي؟ علاش تجي لهنا؟ علاش؟ نشوفك. باش تشوفني انا؟ علاش باش تشوفني انا؟ ايمن الام تاعو عباكم واش قالت لي؟ قالت لي باللي وليدي داير التصويره تاعي انا وين؟ في chambre تو. لا خاطر علاش؟ parce que يحبني. صفقوا لي على ايمن. خاوتي، ايمن في حالة خطيرة جدا يا. تيماجيني واش معناتها تعلق تصويرة تاع شيخة في البيت ديالك يا. من تفهم هادو العباد اللي هم قاعدين يديروا les cours حمير يا، قاعدين يصفقوا ولما يقولوا للشيخة تبدا تقري ما على باليش، قاعدين يصفقوا. كان انت اليوم تروح تقرا قاعد تخسر دراهمك ووقتك على فايس خرا كيما هادو. تخليناش المير، ما تخليناش راجلي، ما تبدليش علينا، ما تقعديش مع المتزوجات. يا اخو، نقول لك حاجة. oui. كرهت الجزائر. بالكم خاوتي، والله راني خايف نهضر عليهم اليوم ونولي منهم غدوايا، هذا هو اكبر مخاوفي. جيب لي الاغنية تاع يا بالقاسم وك وك كل شي يفوت. خوتي، هاد ترند جريمة للبشرية يا. جاب لي ربي هذا هو أسوأ ترند جاز في التاريخ. اي انتيك يا اخو، الواحد كيشوف des vidéos كيما هاك والله راه يحمد ربي يا. اخو، عم بالكش معناتها تلحق ال niveau انه ندير تصويرتك في بنترست تخرج لي تصويره تاع طفلها يا. عم بالكش ما عندها غير روح شوف لك حل لعمرك يا. ما عرفتنيش ما عرفتنيش. رابط رزوات من الملكة لحومتي خويا. ما عرفتنيش يا رخيص. حبيبي يا. ما تعيط لي كلاسيك في ال live اليوم. Normalement بلا ما نقول لكم الاسم ديدين، المهنة يربح العيب لصحابو يا. السيد قاعد يربح له العيب خاطر عنده شحال ما هضرش معاه وما عرضوش على بيتزا يا. What the fuck، زاد قال له يا رخيص وزاكي دار روحو ما سمعوش يا. يا رخيص. وتعقبوا خاوتي، راهو جاي يقولوا problème بين هاد الزوج عن قريب، وقولوا بلي ما قالش يا سيدا ودايرو بين عينيه يا. المهم خاوتي، متنساوش ديروا j'aime، abonner باش تطلع شوية la chaîne و تهلاو يا.